بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نقدم لكم أكلة أو حلويات، هذه خاصة بالمرأة النفس اللي تولد. معناها احنا عنا في تونس هذه ضروري باش نقدموه من ضمن الحلويات والمشروبات اللي يجيو ويهنيو في المولود، يعني نقدموا لهم الزرير. هذا الزرير متكون من الجلجلان ومن البفريوه، ونجموا راهو نستغنوا عن البفريوه، نعملوه جلجلان صافي او كما يسمى في بعض الدول سمسم. هذا جلجلان والسمسم او سمسم. هذه طريقه تحضيره، يعني يلزمه معناها هو طيابها سهل، اما تحضير المكونات هو اللي صعيب شوي، خاصة الجلجلان يلزمنا نغسلوه بالكدا ونشيحوه. كيف يشيح بالكدا نقيوه من حجره ولا عود ولا حاجة، ننظفوه بالكدا ومن بعد نحمروه في الكوشة، ومن بعد باش نرحوه باش نطيبوه مرحي. كذلك البفريوه باش نحمروها ما نخلوهاش هكا ونرحيوها. وتو هذوما معناها هذوما مازالوا ما استعملناهمش نايين. تو باش نطريقهم نوريكم كيفاش وصلنا باش رحيناهم. هذه البفريوه حمسناها في الكوشة ورحيناها، شفتوها كيفاش ولت عجينه، حمسناها ونحينا القشور ونظفناها ورحيناها. هذا نفس الشيء جلجلان، غسلناه شيحناه نقيناه حمرناه في الكوشة ورحيناه، شفتوه كيفاش ولا عجينه. هذوما توا باش نطيبوا احنا معناها الكمية اللي نطيبوها كيلو جلجلان عليه 250 جرام بفريوه و100 جرام زبدة وكاس صغير عطرشيه، وباش نطيبوا له البونته نتاعو او السكر كما يقولوا كل واحد شنو يسميها، الشراب الحلو ولا حاجة. انا اليوم عندي الكمية نتاعي 3 كيلو جلجلان وكيلو 200 جرام بفريوه. هاو باش نحط السكر اول حاجة باش نبدا بها، باش نحط البونته تطيب او الشراب يطيب كما يقولوا. عندي 3 كيلو جلجلان باش نحط لهم 3 كيلو سكر. هذوما 3 كيلو سكر نتاعي باش نصب عليهم الماء، معناها كل واحد كيفاش انا باش نصب عليهم الماء لين يتغموا. حوالي 3 اترات او هذا السكر نتاعي حطيت له الماء. تو باش نعصر له القارص. ونحطه على النار يطيب وما نخليش تعقد برشا، دوبه ما تبدا تعقد انا باش نحط فيها المكونات الاخرى. تو باش نعصر القارص فيها. حطيت لها كعبتين قارص، 3 كيلو سكر، صبينا لهم حوالي 3 لترات ماء. هذا الشراب نتاعنا باش نحطوه يغلي. احنا تو البونته نتاعنا باش نحطوها على النار تغلي، وكي تبدا تعقد وقتها باش نصبوا المكونات الاخرى، الجلجلان اللي رحيناه والبفريوه اللي رحيناها. احنا خذينا كمية 3 كيلو جلجلان وكيلو 200 جرام بفريوه، رحيناهم مع بعضهم باش نخلطوهم في بعضهم، ومن بعد تالي نبدو طريقه التطيب. بعد ما تطيب البونته نوريكم كيفاش باش نحطوا الجلجلان، وباش نستعملوا زاده عندنا عطرشيه، يعني عندنا كاس عطرشيه باش نستعملوه، وعندنا رطل زبدة باش نستعملوه في 3 كيلو هذوما رطل زبدة. تو نبداو نحطوا هذا على النار. هذا السكر نتاعنا حطيناه على النار، نحركوه شوية باش يذوب، وماذا بينا نستعملوا ديما الماعون نتاعنا يا تيفال يا الومنيوم، على خاطر l'inox يشد فيه برشا، نطيبوا فيه الزرير يشد لنا ما يتحملش، يعني خاطر ما فيش ماء برشا. هذه الشحور نتاعنا كما تشوفوا طاب. بالنسبة لنا احنا للزرير ما لازموش يكون عاقد برشا، معناها يدوب ليش يصفار ويبدا يتلصق شوي، معناها هكا شوية يتلصق. تو باش نرمو نحطوا المكونات اللي حضرناهم، 3 كيلو جلجلان والكيلو 200 غرام بفريوه. نبدو نحطو في البول تو نعصدو، معناها نحطو بشوية هكا ونخلطو بالكدا بالكدا. نعصدو بشوي لين يتخلط المزيج الكل مع بعض. نحطه بشوي ونخلطه. تو نبداو نعصدو. نقوي النار شوية. هذا الزرير متاعنا كما شفتوا نعصدوا فيه، كي يبدا يبقبق باش يغلي وقتها نبداو نحطوا الزبدة. تو بديت ترزم شوية، يعني ترزم في التعصيد باش تبدا تبقبق، باش تبدا باش تغلي. كي تبدا تعمل الحس باش تبقبق كيما شفتوها هكا بالطريقة هذه. نبدا نحط انا الزبدة، نعصد، نحط الزبدة ونعصد. كما قلنا رطل الزبدة بديت تذوب هذيك، نحط الاخرى. نكملوا الزبدة متاعنا الكل. نتأكدوا من الزبدة متاعنا ذابت الكل، ما عادش ثما زبدة عنا، ما عادش فيها زبدة، الزبدة كلها ذابت. ونفس الشيء بديت تبقبق الزبدة كلها حطيناها، ريحتها بنينة برشا، كنت تجربوها. توا باش نحطو كي بديت هي توا تتنفخ وتبقبق، باش نحطو العطرشيه نتاعنا. هذا كاس العطرشيه كما شفتوه، ونخلط بالكدا. هذا الزرير متاعنا توا حضر يتسمى. لما تبدا تبقبق نطفي عليها النار. هذا الزرير نتاعنا حضر، نطفوا عليه النار توا. شفتوه كيفاش يبدا يبقبق يغلي. كل شيء حطيناه بالتدريج، مش كل شيء مع بعضه، وديما نحركه من اللي بدينا نطيبه فيه واحنا نحركه، ما قصيناش عليه. تو باش نطفيو عليه النار ونوريكم كيفاش كيفية التقديم نتاعو. هذا الزرير نتاعنا حضر كما شفتوه، نقدموه بالطريقة هذه، نحطوه في كيسان صغيرة مزينة، ثم برشا انواع نتاع كيسان، ناكلوه بالمغارف، يعني نحضروا له مغارف، احنا نحضروا له برشا مغارف صغيرة وكيسان صغيرة، يعني ناخذوا بكمية كبيرة ونقدموه، نعملوه في الاسبوع ولا اللي يجي يهني المولود الكل نقدموا له هذا. كما شفتوا احنا زيناه بالبندق او الصنوبر كما يسميه بعض الاخوات ولا الدول الاجنبية العربية، ونجموا نزينوه باي فاكهة نحبوا عليها احنا، وان شاء الله تجربوه ويعجبكم وتاكلوا بشفاء.